أطفالي في كل مكان، هيا بنا حان وقت الدرس. يلا بينا على كتاب سوبر هيرو، وطبعا عارفين دلوقتي هيكون جزء الترابيزة. يلا بينا. Session number 2 with a superhero level 1 the alphabet. خدنا last session بتاعتنا how to write letter A capital and lowercase. النهاردة هنتعلم مع بعض how to write letter B. تعال الأول نشوف أصلا شكله. يا ترى شكلك ايه يا بي؟ يا ترى شكلك ايه؟ بصوا كده معايا على الباك بتاعنا. This is letter B. هو يبان ايه ده فيه تفاصيل كتير قوي، صح؟ عندنا هنا circle، وهنا واحدة كمان، وهنا في line وموضوع كبير، وهنا كمان هلاقي اللور كيس بتاعتها. فانا حاسة ان الموضوع ده كبير جدا. ولا كبير ولا حاجة، امال انا بعمل معاكم ايه يا صغننين؟ يلا بينا على جزء الورقة وازاي نكتب letter B. بصوا بقى هنعمل ايه. هنحاول نحفظ مع بعض احنا هنعمل ايه، وركزوا معايا كويس. اول حاجة بيقول لي ايه؟ pull down. اول حاجة بيقول لي ايه؟ pull down. وبعدين pack on the top around in. وبعدين خلصت؟ لا، back in the middle. انا رجعت في النص اهو. back in the middle and around in again. تاني، ها بصوا كده على شكل، بس هعدل لكم الورقة تاني. كده نعمل ايه؟ pull down. يلا شدي لي خط لتحت pull down. وبعدين اعمل ايه؟ back on the top around in. اهو خلصت؟ لا انا مخلصتش طبعا. back in the middle، ده الميدل بتاعي المنتصف. back in the middle and around and again. تاني يلا نعمل واحدة كمان. يلا بينا. بصوا هعمل ايه دلوقتي؟ pull down. شاطر، ده كده أول مرحلة. وبعدين back on the top، رجعنا من الأول around in. يلا ادي كده أول واحدة. خلصت؟ ما خلصتش؟ لأ، back in the middle، رجعت للمنتصف بتاعي وعملت ايه؟ and around and again. برافو، ده كده ايه؟ ده كده uppercase B. خلاص؟ طيب ازاي اعمل بقى اللور كيس بتاعتي؟ قال لي بصي اللي هنعمله، هعمل كده pull down. ماشي اوكي. وبعدين back to the middle. الميدل بتاعي فين؟ اللي هو الخط اللي في النص، اللي هو الخط ده. ماشي كده. back to the middle and draw a curved line to the bottom. انا كده شطورة جدا. تاني يلا اعمل ايه دلوقتي؟ pull down. يلا اسحبي خط لتحت. اسحب يلا. شاطر. وقفنا هنا عند الخط رقم كام؟ ادي كده 1 2 3. وقفنا عند الخط التالت. pull down، سحبنا لتحت. وبعدين back to the middle. فين الميدل؟ الخط اللي في النص اهو. back to the middle. وبعدين and draw a curved line to the bottom. عملنا خط منحني كده لحد الأسفل. تمام. يلا تاني آخر مرة وقولوا لي هنعمل ازاي. يلا ها فكروني. يلا اعمل ايه؟ ابتدي من كده ولا اعمل كده؟ لا يا مس، من اول هنا. وهتقولي ايه؟ هنقول pull down. يلا pull down. بعدين back to the middle، ولا اطلع لفوق خالص؟ لا يا مس، من اول هنا. back to the middle and draw a curved line to the bottom. برافو. بصوا عملناها ازاي، شكلها جميل. تمام، انا كده خلاص خلصت uppercase and lowercase b. ماشي كده. طيب دلوقتي هنعمل ايه؟ هنروح لجزء الكتاب ونتعلم what is the sound of letter b. يلا بينا. Hi letter B, how are you today? انت عامل ايه النهارده؟ Hi, I'm fine, thank you. Let's play with my ball. يلا نلعب بالكورة بتاعتي. letter B كان عنده ستوري حلوة قوي. كان بيحب جدا جدا يلعب بالبال، البال الصغننة. كل شوية يلعب بيها وهو بيشوط، يدخل شفايفه كلها لجوه ويقول ايه؟ ب. ويشوط ب ب ب. ويشوط تاني. المهم لما قال ب ب ب،
راحت البول جت في مين؟ في البيبي، وقعد يعمل ايه؟ كده برضو يا بي، كده انت بتضربني. قال له ما كنتش اقصد، انا كان قصدي العب بس يا بيبي. يلا بينا علشان نشوف الساوند بتاعي. انت تعرف انا بعمل ساوند اسمه ايه؟ قال له لا. قال له بص، B makes the sound of B. B makes the sound of B. Again يلا. B makes the sound of B. خلي بالك ان انت هنا ما بتخرجش خالص اي هواء، خلي بالك. تمام. يبقى B makes the sound of B. وده for ايه بقى؟ for a bear، وما عنديش هوا خالص. bear. This is a bear. a baby. a bus. وكمان أنا عندي هنا جزء coloring حلو قوي للbag. bag. وهنا عندي ال directions how to write letter B. pull down، وبعدين back on the top، وبعدين around and، وبعدين برجع تاني من المنتصف back in the middle and around and again. وهنا بعمل ايه؟ pull down، سحبت لتحت اهو، back to the middle للمنتصف، وبعدين أنا draw a curved line to the bottom. وكده أنا هكون خلصت how to write letter B. يبقى B makes the sound of، البي بيعمل ايه؟ ب. والشفايف بتاعته كانت لجوه ولا لبره؟ لو لبره يبقى انا هخرج هوا، وده كده غلط. لازم يكون الساوند بتاعي خارج بدون اي هوا خالص، علشان كده بدخل شفايفي كلها لجوه وبقول ايه؟ ب ب شفايفي لجوه، بصوا. ب bus, baby and bear. طب فاكرين what is the sound of A؟ مين شاطر هيقول لي؟ A makes the sound of a. ودي الانت اللي ماشيه اهي. a. برافو عليكم. المرة الجاية هناخد مع بعض the sound of letter C and how to write it by correctly way. أشوفكم المرة الجاية في session number 3. باي باي يا حلوين. If you like this video please don't forget to like and share for more. والسبسكرايب على قناة اليوتيوب هيبسطني جدا جدا، وهتتابعوني أكيد بالترتيب. باي باي يا حلوين.